عام جديد 2023 باش نبداو بمشاركة للمنتخب الوطني التونسي لكرة اليد في كاس العالم. راهو احنا ديما بقات كال dépression تاع المونديال، لكن هي جات échéance اخرى au moins باش نشيخوا مرة اخرى الشعب التونسي هكا ولا؟ هو ال visage اللي ظهروا في ال tournoi amical المنتخب التونسي لكرة اليد يخلينا، كيف ما قلت انت حاتم، نتفائلوا. نكونوا voilà متفائلين بالمنتخب هذايا اللي d'après les résultats الحقيقة ça se voit اللي المنتخب بدا يرجع على السكه. منتخبنا هذايا اللي فرحنا قبل. شوف، c'est pas facile انك تكون quatrième mondial، وكيف ما قال امين انك اليوم وصلنا العالميه. اليوم المنتخب ال hand واللي هو هز 10 تتويجات في بطوله افريقيا، الاول في افريقيا، هز القاب، donc واضح عندنا ال potentiel في اللعبة هذه، عندنا الامكانيات surtout نتاع الملاعبيه، نجموا عندنا ملاعبيه تلعب اليوم، مثلا درمول يلعب في المانيا، ماهوش c'est pas facile تلعب في championnat نتاع المانيا. اقوى championnat. donc اقوى championnat في العالم. donc اليوم عندنا الملاعبيه، عندنا ال qualité في اللعبة هذه اللي نجموا يخليونا نكونوا متفائلين ونجموا نوصلوا لمراتب متقدمة على المستوى العالمي. donc عشنا الفرحة هذه في المونديال اللي تلعب في تونس، عايشنا برشا عشنا مع المنتخب هذا برشا انجازات، ديما يا champion d'Afrique يا finaliste. donc اللعبة هذه الحقيقة لازمها تاخذ ampleur اخر في تونس ولازمها تاخذ حظها كيف ما يلزم، لانه كيف ما قلنا في امريكا ال basket اللعبة الشعبية الاولى، كره القدم الامريكية قبل ال football، pourtant عندهم infrastructure في الملاعب وكره القدم. وعندهم منتخب محترم زاد نتاع foot. لكن فما des priorités. اليوم معناتها في تونس اذا منتخب هذا ينجم يهزنا العالميه، donc يلزمنا نتلاقوا به، يلزمنا نوفروا له كل الظروف، كل الامكانيات، l'infrastructure تتحسن، نجيبوا des techniciens في قيمة المنتخب هذا اللي نجم يطورنا ويحسن لنا المستوى نتاعنا. donc ان شاء الله المونديال هذايا، شفت الحقيقة الاولى، الماتش الاول contre بحرين، الثاني contre بلجيكا، الثالث ماتش صعيب شوية contre الدنمارك. donc نجموا عندنا الامكانيات باش نتواجهوا معاهم مرة اخرى، الثأر الدنمارك. اما c'est autre chose، الدنمارك في ال handball، les pays scandinaves في ال handball. السويد. Ex-champion du monde. وزيد surtout ايضا الترجي كان حقق القاب. واحنا في ال foot عندنا موريتانيا وفي ال hand عندنا الدنمارك. عندنا الدنمارك ديما contre نا. نزيد على هذا، الترجي ايضا كان حقق القاب قارية في اقل من شهر، بطبيعة كاس الكؤوس الافريقية وكاس الكؤوس العربية مع.